الكرة وذهبت سريعة مرتدة لمصلحة رايو، خطير، مرور، فرصة، جول جول مع الدقيقة السابعة من زمن شوط المباراة الأول. هدف لمصلحة رايو، هذا الهدف من الجهة اليسرى، مرور ممتاز من جانب مانويل بيبي، عرض الكرة عند ادري مباربا، مباربا مباشرة البرتغالي امام البرتغالي، بيبي امام بيبي، بيبي امام بيبي، العرضية نجح فيها بيبي رايو، لعبها عند ادري مباربا مباشرة في مرمى كيلور نافاس لأن يتقدم رايو فايكانو. 1-0 مع البداية وسط الأمطار، يضرب ريال مدريد الهدف الثاني لرايو. تابع الكرة وسط التغطية السيئة من جانب فاران، الكرة في المرمى، في دور يسجل، في دور المهاجم يتلقى الكرة في المكان المناسب ويسجل الثاني لرايو. أن يلعب كرة عرضية داخل المنطقة، سلمت الكرة على ما يبدو بيد اللاعب، لكن كرة عرضية حاضرة خطيرة بالرأس، جول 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 أول لمصلحة الميرينجي، جول برأسية بيل، بيل يعيد الريال، بيل يعيد الريال ويقلص الفارق الآن. الكرة العرضية من ضربة زاوية ممتازة على القائم الأول، على القائم الأول تحرك بيل وحط الكرة متقنة على يمين حارس المرمى خوان كارلوس لأن يقلص الفارق. أصبحت النتيجة 2-1 مع 10 دقائق. دانيلو، عرضية من دانيلو، رأسية، الله، جول جول تعادل، جول تعادل للميرينجي. فاسكيز يعدل النتيجة، عرضية ممتازة جدا من جانب دانيلو، يرتقي لوكاس فاسكيز ويسجل هدف في وقت ممتاز، الرأسية في زاوية صعبة على يسار خوان كارلوس. 2-2 أصبحت النتيجة الآن، 2-2. يعود ريال مدريد وبرأسية فاسكيز، ممتاز الارتقاء صاحب ال 24 سنة، وحكم المباراة الآن يشير إلى مخالفة موجودة. خطأ، كل جاء القادم من الخلف بيل الآن، خطف الكرة بيل، راح بيل وتقدم، الله الله على بيل، الله على بيل، ينجح جاريث بيل في أن يسجل الهدف الثالث. الميرينجي يعود، إنه يوم جاريث بيل. جاريث بيل استغل الخطأ وتقدم وسدد وسجل هدف ثالث. هنا انطلق القاطر بيل وسدد، قوية الكرة وصعبة على خوان كارلوس لأن يتقدم الميرينجي. 3-2 أخيرا، 3-2 ينجح ريال مدريد في أن يسجل عن طريق بيل الذي افتتح التسجيل.